إذن ارتبط الأول بالآخر من هالناحية، من هذه الناحية. أيوة، وصف العذاب. وصف العذاب. وصف العذاب. ذكر أول مرة ذكر قال وويل للكافرين من عذاب شديد. ثم وصف هذا العذاب في الآخر. سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت. وقال في أولها كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. نعم. بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. في خاتمتها ماذا قال؟ هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد. هكذا. نعم صحيح. ذكروا الألباب. إذن هو في أولها قال لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. صحيح. أولها. فهم الآخر قال هذا بلاغ للناس ولينذروا به. ولينذروا به. الإنذار أو البلاغ هو ليخرج الناس من الظلمات إلى النور. كتاب أنزل لتخرج الناس قال هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما إله هو إله واحد. وكأن البلاغ الذي وجه للناس ليخرجهم من الظلمات إلى النور. هذا بلاغ للناس. صحيح. هذا بلاغ للناس. صحيح. صحيح. زين. فإذا وصف العذاب الذي ذكره في أول السورة. نعم. والآن ذكر البلاغ، هذا بلاغ للناس. زين. ثم وقال آخرها هذا قال الذي له ما في السماوات وما في الأرض في أوائلها أول السورة. نعم. قال في خاتمه وليعلموا أنما هو إله واحد الذي له ما في السماوات وما في الأرض. الله. إله واحد. صحيح. له حصرا. إذن هو إله واحد. ممتاز. سليم. زين. إلى أن نأتي إلى سورة الحجر. نعم. السورة 15. ماذا قال في أولها؟ تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. هكذا. نعم. في الخواتم الذين جعلوا القرآن عظيم ذكر القرآن صحيح. في أولها وآخرها. وماذا قال في أولها؟ وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. هذا في أوائلها. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ماذا قال في الآخر؟ إنا كفيناك المستهزئين الذين يقول له إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة. هذا استهزاء ولا غير؟ صحيح. إنا كفيناك المستهزئين. هذا في آخرها. إذن هو ذكر أنهم استهزأوا به أولا. يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. هذا استهزاء صحيح. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. هذا استهزاء. نعم صحيح. في آخر السورة قال له إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. ما هم قالوا في الأول ذكر قولهم في الأول إنك لمجنون لو ما تأتينا وهو يعلم يعني يضيق بما يقولون. هذا في الآخر. جميل جميل والله جميل. سورة النحل. نعم. أولها أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. هذا أول السورة. في آخرها ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق. آخرها إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. نعم صحيح. أتى أمر الله فلا تستعجلوه. وهكذا صحيح. فلا تستعجلوه. طيب آخر ماذا قال؟ ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. فلا تستعجلوا معنى اصبروا. اصبر. صحيح. وبعدها واصبر وما صبرك إلا بالله. يعني فلا تستعجلوه. حث على الصبر. وهكذا. صحيح. وقال
قال سبحانه وتعالى عما يشركون. نعم. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. سبحانه وتعالى. سبحانه عما يشركون. مشركين هؤلاء. نعم صحيح. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله. الذين أشركوا. الذي أشركوا وهو أعلم بالمهتدين. جيد. زين. أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. ما هكذا قال في الأول؟ نعم. ادعوا إلى كيف ينذر؟ الدعوة. ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. علمه كيف ينذر وجادلهم بالتي بالحكمة والموعظة الحسنة والمجادلة بالتي هي أحسن. وهذا الإنذار. نهاية الآية لا إله إلا أنا فاتقون. نعم. ماذا أمرهم؟ بالتقوى. آخر شيء إن الله مع الذين اتقوا. يا الله. والذين هم تناسب جميل حقيقة. لا إله إلا أنا فاتقون إن الله مع الذين اتقوا. كيف يكون التناسب؟ وكأن الله سبحانه وتعالى أمرهم بالتقوى في أوائل السورة ليكون معهم في النهاية. جيد جيد.